السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديدة spéciale édition. علاش؟ لان هذا الفيديو هذه غادي نبداوها ان شاء الله مع السي طارق هنايا في المغرب في الدار البيضاء، اليوم 8 في شهر 8، وغادي نساليوها ان شاء الله في الالمان. كيفاش ال plan؟ هادشي اللي غادي يعاود لكم طارق. donc طارق، عرفنا براسك. سير سير، كنتحركوا، كنديروا ال sport و même temps كندويو. معكم طارق عيد الله، 32 عام، ناوي ان شاء الله ندير واحد التكوين مهني في المانيا ديال ال domaine ديال Berufskraftfahrer اللي هو شيفور ديال poids lourd. والحمد لله هذا العام قريت اللغة الالمانيه، حصلت على certificat B1 من الدراسة ديال ÖSD. كنت déjà bewerbt بزاف ديال الشركات. والحمد لله جاب الله التيسير، دوزنا واحد ال Vorstellungsgespräch مع واحد الشركة X. والحمد لله حزنا على ال Vertrag. Vertrag اللي هو ال contrat. اللي هو ال contrat. فاش من domaine؟ domaine ديال Berufskraftfahrer كما قلت لكم، les chauffeurs ديال ال poids lourd. امتى خديتي الباك؟ الباك خديته في 2011، promotion 2011. شحال جبتي في ال bac؟ ال back جبت فيه 11 41. donc خديتيه في 2011 وجبتي فيه 11. اه. زيد، اش من domaine؟ domaine ديال sciences économiques. OK، ومن 2011 حتى ل 2023، مشيتي 22، 2023، في هذه ال période كاملة يعني عاد باش انت تمشي لالمان. كيفاش هذا ال plan هذا؟ 30 عام وعاد باش تمشي لالمان؟ واش غادي بعدا كاينه شي ضمانه ولا كيفاش؟ شرح للدراري، راه حقاش كاين شي وحدين دابا كيشوفوا الفيديو راه ما عارفينش. واخا، اش غنقول لك دابا؟ بالنسبة لي انا ملي شديت الباك ديالي في 2011، كملت قرايتي، مشيت درت التكوين المهني هو technicien spécialisé في ال domaine ديال la gestion des entreprises. وكنت بغيت نمشي نكمل القراية ديالي في المانيا في 2014، ندير Studium، ساعة ما الحظ ما كانش معايا، ما كانش عندي ال compte bloqué و وكيفاش دابا؟ يعني شحال هادي ما كانش compte bloqué، دابا شنو دبرتي في ال compte bloqué؟ لا، دابا ما درتش الطريقة ديال ال Studium، وانما مشيت عن طريق ال Ausbildung اللي هو التكوين المهني. شنو هو التكوين المهني اخويا؟ ما عارفين عليه والو اخويا، اشرح لينا. التكوين المهني اخويا هو بحالو تقريبا بحال التكوين المهني اللي عندنا هنايا في المغرب، غير هو زايد بحاجة واحدة اخرى اللي هي الخلاص. اه، موكا. موكا، كيخلصوك كل شهر، كيعطيوك واحد الخلصة ما بين 850، تقدر توصل حتى 1300 اورو في الشهر. هادشي هذا كيعفيك من الضمان؟ بطبيعة الحال، ما غادي تحتاج تحط حتى شي حاجة في ال compte bancaire ديالك، ما تحتاج تبلوكي حتى شي montant في ال compte bancaire ديالك، غادي تمشي ب zéro درهم. zéro درهم، الله يبارك. وقلت لي في 2014 كنتي بغيتي تمشي قرايه، من موراها شنو درتي؟ ملي ما ساعدناش الحظ باش نمشيو لالمانيا عن طريق ال Studium، حيت ما كانش ال compte bloqué، صافي كملت المسيرة ديالي في la comptabilité. مشيت درت licence professionnelle في l'EST comptabilité finance audit، خدمت pendant واحد 5 سنين، 6 سنين ديال l'expérience في ال domaine. من بعد عاد سمعت هاد التكوين المهني ولا ال Ausbildung دخل المغرب، وجدت ال dossier ديالي. بطبيعة الحال راه كاينين الدراري اللي كيعاونوك في المدرسة تما، كيقول لك ها كيفاش صافي صافي، بلا اشهار بلا اشهار اخي طارق، دوز دوز دوز. سير. دوزو. دوز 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 المعقول، صافي. صافي، وجدت ال dossier ديالي، مشيت دوزت الامتحان ديال B1 في المدرسة ديال ال TELT، وما جابش الله تيسير، وقع لي معاهم مشكل. من بعد préparé ت عاوتاني ومشيت دوزت في المدرسة ديال ÖSD، وجاب الله تيسير وخدينا ال B1 ديالنا وبدينا كن bewerb يو. من هذيك الساعة بدينا كن bewerb يو الشركات، يوميا كت bewerbi نحو 50 شركه. وبطبيعة الحال اهم حاجة هي خاصك تعيط لهم appel téléphonique وتدوي معاهم، بحال هكا كيتزادوا الحظوظ ديالك باش تقدر تلقى contrat ولا تلقى Vorstellungsgespräch. من بعد تقريبا واحد شهرين ولا 3 شهور بالضبط، حتى قلت صافي راه ما كاين والو، وعيت وطلع لي الدم يلا غادي نطيح في هذيك ال dépression ديال ان راه هادشي ما منوش، راه ما كاين منه والو، حتى. جاب الله تيسير. الحمد لله. الحمد لله. و صيفطات لينا واحد الشركة باش ندوزو ال Vorstellungsgespräch، شركة المانية ديال ال domaine اللي بغيت انايا، اللي هو ال Berufskraftfahrer. دوزت معاهم l'entretien. صراحة عجبني الحال، الطريقة اللي كان كيدوي معايا directeur ديال la société، انه كيدوي معاك بحال صاحبو، فهمتي؟ ما كاينش هذاك الطبقيه. الطبقيه، exactement اخويا. صافي، من بعد قال لي راه ملي ساليت معاه l'entretien دوزني السكرتير ديالو، بدات كتشرح لي الاجراءات اللي خاصني ندير، الوريقات اللي خاصني يكونوا عندي. صيفطات لي الوريقات، صيفطات لي حتى ال Vertrag، سينيتو، صيفطتو لهم. ودابا ان شاء الله كنتسناو في ال Vorabzustimmung اللي هو سريع، وهذا ما كان اخويا سعيد. Donc دابا انت خديتي الحمد لله ال contrat ديالك، يعني عندك المدرسة تبدا، عندك الخدمة تبدا، ولكن راك كتسنى دابا بحال قلتي الفيزا ديال الالمان، يعني باقا ما دفعتيش الفيزا في المغرب، ولكن دابا ولات واحد القضية سميتها التسريع. المهم الناس اللي ما عارفينش هادشي ما كلاش تعمروا راسكم به بزاف، كاين فيديوهات كيشرحوا هادشي. ولكن المهم ملي كتاخذ ال contrat كلشي، rendez-vous ديال الفيزا العادي كيتعطل بزاف. الا ما بغيتيش تعطل كدير واحد ال procédure سميتها التسريع، هي اللي دافع عليها طارق دابا، وكيتسنى ان شاء الله تخرج ليه هذا التسريع هذا. Donc شنو الاحساس ديالك دابا؟ باقي ما كاين لا تسريع لا والو. دابا اش غنقول لك، كاين شوية stress، كاين شوية ديال كتقول تقدر تخرج، تقدر ما تخرجش. المهم حنا اللي علينا درناه. ان شاء الله. اعقلها وتوكل. المهم خدمنا، قرينا، وجدنا راسنا، لقينا ال Vertrag، الكمال على الله. السلام عليكم. كيفاش ال plan اخي طارق؟ خويا دابا لقيتيني كنشد rendez-vous في TLS. خويا اتفقنا الصباح، ضربت بواحد التدويشه، صليت، جيت نتشيكي ال mail، تشيكيت ال mail لقيتهم مصيطين ليا ال Vorabzustimmung الله. مبروك عليك، مبروك عليك با طارق. Donc دابا الشباب الحمد لله خرجت ال Vorabzustimmung، خرجت التسريع. كما قلت هذه هي الخطوه، اهم خطوة صراحة في هذا ال procédure كامل. فاش كتخرج لك هذه بحال قلتي déjà واحد 90% خديتي الفيزا ديال الالمان، خاص غير تمشي دابا تحط ال dossier ديالك، ما يكون فيه حتى شي حاجة مزوره، ما يكونش هذاك الشيء تخلويض، تاخذ الفيزا ديالك. دابا راه كياخذ ال rendez-vous ديالو عند TLS. TLS هي راكم كتعرفوها الناس اللي صحاب فرنسا وبلجيكا، القنصليات ما بقاوش بغاو هما يديروا هاد العملية ديال ال rendez-vous ات الى اخره، ولاو كيعطيوها ل TLS، هي اللي كتمشي تشد عندهم ال rendez-vous، تحط عندهم ال dossier ديالك، وهما كيصيفطوه للقنصليه، ومنين القنصليه كتجاوبك كترجع لل TLS عاوتاني باش تاخد الفيزا ديالك ولا تاخد passeport ديالك خاوي وفيه شي. يسمح لينا. المهم هو طارق دابا راه جالس كيسجل المعلومات ديالو، ياخد rendez-vous، ما عرفتوش يلقى شي rendez-vous غدا ولا لا، هادشي اللي نشوفو دابا، فهمتي؟ خير البر عاجله، فهمتي؟ صافي خرج التسريع، غدا خاصنا نمشيو نشوفو واش كاين شي rendez-vous. وهذا هو l'avantage ديال التسريع، حقاش كل ما كانش عنده التسريع rendez-vous ما يخرج ليه على واحد العامين هكاك، يعني كيتعطل بزاف وما بقاش كاع كيخرج مؤخرا، من غير لبعض الميادين اللي فيهم الخصاص بزاف بحال الرعاية الصحيه، ما بقاش كيتعطل لهم بزاف. Donc الشباب نشرح لكم هذه العملية دغيا بالنسبة للناس المقبلين على الفيزا. اش كدير؟ كتدخل فقط لهذا ال site ديال TLS، تكتبها في جوجل، تكتب TLS Kontakt المان فيزا، وغادي يطلع لك واحد ال site. من بعد غادي دير créer un compte، غادي تصاوب compte معاهم، يصيفطوا لك يعني تصاوب بالايميل وال mot de passe الى اخره. من بعد غادي يصيفطوا لك واحد الكود، غادي تكونفيرميه بالايميل ديالك، ومن مورا كتعاود دير ال login. صافي كتعمر ديك الساعة المعلومات ديالك، داكشي راه باين. دابا هنا كيقولوا ليه شنو وحده عندك. Donc انت شنو عندك اخي طارق؟ عندي long séjour Vorabzustimmung accord préalable. هي هذيك اخي طارق، تبارك الله عليك. Aus Weiterbildung personnel. هي هذيك formation، انت عندك formation، تمشي ان شاء الله تكوين مهني، وهذيك 81 A هي مهمة بزاف. دابا غادي يدخل المعلومات ديالو الى اخره، ومن مورا غادي يعطيوه يدخل زعما يدخل ديك الساعة ياخذ ديك الساعة rendez-vous. المهم دابا يدخل المعلومات ديالو، من مورا ياخذ ال rendez-vous. صافي المهم عمر المعلومات ديالو الالاعيب. دابا شنو خصو يدير؟ خصو يشد ال rendez-vous. هانتوما ال rendez-vous ات دابا اللي disponibles غيطلعوا دابا. هبط غدا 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 طارق، غدا غدا فني غدا فني. او ما يمكنش. فين؟ ارجع اللور، رجع رجع رجع. ما يمكنش ترجع. ما يمكنش ترجع. او اقرب rendez-vous امتى جا؟ le 16. صافي، قطع قطع في le 16، صافي. 8:30. انت الاول، انت الاول طارق. لا، صبر صبر، 8:30 بزاف. معاش غنخرجوا؟ هذا هو الاشكال. ها 8:30 في الرباط توصل، عندك ساعة ديال الطريق. المهم les rendez-vous كما كتشوفوا الشباب ها هما موجودين الحمد لله. هادو كاملين rendez-vous ديال التسريع، الله يبارك. Les dates دابا راهم مشارجين، يعني غدا شحال في الشهر؟ غدا 11. 11 و 2 و 3 عامرين. بنادم غادي يدفع، فبقى غير نهار الثلاث، نهار الاربع. donc نديرو ساعة على الرباط تقريبا، ياك؟ ساعة تخرج مع خرجوا مع 6 ديال الصباح. لا، 6 منا مع 6 صح. شوف بيكالا صافي، سير سير، دير 9:30، يلا. 9:30 مزيان. سير، صافي، هو réservé دابا ال rendez-vous ديالو، دابا خصو يجمع الاوراق. صافي، service additionnel، سير سير، دير ميلينيوم اخي طارق، دير ميلينيوم، طلع لي في راسك. فينو ميلينيوم؟ ما كاينش. photocopie service ما كاينش هنايا، وقيلا ما كتخلصهاش هنا حتى النهار الاولاني. Montrez plus، سير سير، Montrez plus، راهي، لا لا لا، راهي لتحت تما كاع تما. Montrez plus، cliquer، notification SMS، زيد هبط، راهو صالون ميلينيوم. صافي، دير الصالون ميلينيوم طارق. cliquer عليه. ولا بلاش، ولا دفع عادي. يبان لك. صاحبي شوف، فكر. Améliorer votre expérience. صافي، سير دير الصالون ميلينيوم، دير. كيعطيوك قهوة اللعيبات. صافي، زيد ajouter ها. ما عرفت كيفاش كت ajouter ها. هذا هو ال plan. واقيلا ما تقدرش ajouter ها دابا. بلاتي. وقع تقدر تاخذ حتى نهار rendez-vous. صافي صافي، حتى نهار rendez-vous، سير. Normalement خاصك ت confirmer. صافي، سير سير. لهيه كتخلصها je pense، هادشي اللي هذا هو. صافي، يلا سير تخلص. ما تخلصش دابا؟ عندك la carte؟ ما كايناش la carte. يلا سير خلص Wafacash، يلا سير سير، confirmer. صافي، غادي يعطيوه دابا يمشي يخلص. من مورا ساعة المكان، عندك ساعة المكان دابا باش تخلص، يلا جري. عندي 5 دقائق. يلا سير تخلص اخي طارق. فلوس دو غنمشيو. فين اخي طارق؟ لاباس عليك؟ بخير هانية. فين وصلتي؟ اش نقول لك، دابا الحمد لله وجدت كاع les paperasses اللي خاصني ندفع لل TLScontact، بما فيهم ال VIDEX، ال Versicherung ديال Mawista، Schriftzug، وبطبيعة الحال les diplômes ديالي originaux ندير لهم دابا copie وصافي. شنو يبقى خاص ديك الساعة؟ شنو دير؟ وديك الساعة نبقاو نتسناو حتى يجي الأجل ديال ال rendez-vous وغادي نمشيو ليه. امتى ال rendez-vous؟ بعد غدا ان شاء الله مع 9:30 ديال الصباح. ان شاء الله. بطبيعة الحال خاصنا نكونوا في TLScontact قبل بواحد ساعة تما ولا نص ساعة. ساعة كاملة. خويا كرهنا نمشيو مع 5 ديال الصباح. ما تباتش. ومن مورا الدبلوم، من مورا ال TLS، صافي، ديك الساعة تحط dossier. شنو هما الخطوات الموالية؟ من مورا ما نحط ال dossier ديالي في TLScontact غنمشي نفوج شويه، نسي شوية الهم، حيتاش الا بقيتي مريح الصاد كتسنى امتى تخرج الفيزا تقدر تمرض. من الاحسن تمشي دير شوية رياضة، تمشي تقرا شوية الالمانيه، وهذا ما كان. ومن تخرج الفيزا ديك الساعة شنو الخطوة المواليه؟ خويا غنمشي نجمع حوايجي، نقطع ال ticket ديال الطياره، توادع مع الدار ونمشي في حالي لحياة جديدة في ألمانيا. الله ييسر الامور. شو تما كاين واحد الورقه، هذيك الورقة شنو فيها؟ هادي réservation. ديال هاد réservation؟ هادي réservation ديال ticket ديال الطياره. يا سلام، غادي نمشي انا والسي سعيد. والله فين؟ نهاراش نهاراش؟ نهاراش فيها le 28، le 29 8، 29 في شهر 8، والله. دابا خاص الفيزا خاصها تخرج قبل هاد la date. الاشكال اللي كاين هو ان الفيزا خاصها obligé خاصها تخرج، يا رب، ولكن ان شاء الله غادي تخرج. ان شاء الله. دابا هادشي ديال التسريع كيفاش تخرج باعجوبه، كنقولوا الله اعلم. هاد البي كان مقطع، هاد البي مقطع قبل ما ندفعوا التسريع، ماشي قبل ما ندفعوا، فاش كنا دافعين التسريع والوقيته فاش كنا قلنا راه باقي ليه شي 20 يوم باش يخرج. والحمد لله خرج. الحمد لله. في واحد يومين ولا 3 ايام، ما عرفناش كيفاش داروا ليها. تبارك الله. mais انا كنقول السر اننا صافي يعني حطينا هاد البي، وانا راه الشركة فاش كنت دويت معاهم راه قلت لهم راه عنده البي ديال الطياره، راه باقي ما فخباروش. والله الا صدمتيني ملي قلتي لي. وداك الشيء علاش خونا تحرك معاك ودار الاجراءات باش يخرج لك التسريع، الحمد لله دغيا. سبحان الله. ودابا كلشي على الفيزا، هذيك القنصليه هذيك ما عندنا ليها جهد، boîte noire ديك القنصليه. الحاجة اللي نديرو هو انا كدي معاك هاد البي هذا. على مولانا. على مولانا. حنا نتفائلوا بالخير وان شاء الله خير. ان شاء الله. شباب، حنا دابا في مركز German Training Center. طارق عيط لي اليوم وقال لي بان اخيرا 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 خرجت ليه الفيزا ديالو. مشى TLS يجيب ال passeport ديالو في الفيزا، قال لي راه نجي عندك directement. انا دابا راه عندي ال cours، غادي ندخل غادي نسد الباب ونتسنى هذيك الساعة حتى يجي هوايا. une fois غادي يجي غادي يدق وغنشد معكم اللحظة live فاش غادي نحل الباب ونتلاقى به. Herzlichen Glückwunsch, ja? أبا طارق، مبروك عليك. الله يبارك فيك، شكرا بزاف خويا سعيد. وفين هي الفيزا؟ فين هي الفيزا؟ ورينا الفيزا صح. لكم فيزا، مرحبا. الله يبارك، مسلح بها. اجي، واش كتنعس معاك في الليل واقيلا ياك؟ ها الصمتة. السلطة تحت الكرش، هي الفيزا. الله يبارك. عقبالي. تبارك الله، تبارك أي الله. واحد مشى في هذا الطريق وسهل عليه الله سبحانه وتعالى غياخذ بحال هذا. الله يبارك، تبارك الله عليك اخي طارق، الله يكمل عليك بالخير. ودابا واحد السؤال انا اللي باقي عندي قبل ما توادعوا معاه، قلنا خويا كيفاش القضية ديال ثلاثة ديال ال B eins ات اللي عندك، كيفاش درتي تاخديتي ثلاثة ديال ال B eins ات؟ دوزتي في الجوت، دوزتي في ال ÖSD، ودوزتي في ال telc ونجحتي فيهم كاملين، يعني علاش عاودتي هادشي كامل؟ انا نعاود لك بحال الاخرى. انا في 2014، 2014 كنت قريت في Goethe B eins ودوزت الامتحان ونجحت في ال B eins، bien sûr خديت ال certificat ديالي. كنت ناوي ان شاء الله ندفع Studium وما كانش عندي ال compte bloqué. في هذيك الوقيته كانت تقريبا 9 ديال المليون. كانت عندي الضمانه كانت عندك الحق شي واحد يضمنك في اوروبا كاملة، ولكن لسوء الحظ في 2014 تبدل ال système، كان خاص اللي يضمنك يكون في المانيا خدام وكيشيط من ال salaire ديالو 700 اورو. لهذا صافي حبست ال process وكملت حياتي comme comptable، فهمتي، دوزت pas mal ديال الشركات، pas mal d'expériences في ال domaine. ومن بعد في 2020 رجعنا قرينا المانيا، قريت الالمانية وفي نفس الوقت كنت درت تكوين مهني في ال domaine ديال ال conducteur routier de marchandises اللي هو ال Berufskraftfahrer، حيت هذا هو ال domaine اللي كيعجبني وكنت ناوي ندفع به. وملي قريت الالمانية في 2022 مشيت باش ندوز الامتحان ديال B eins في telc. قلت تجربه جديدة غندوزو في telc، ما عمرنا دوزنا. ملي مشينا دوزنا الامتحان كنت عارف راسي بان الامتحان دوزتو مزيان وكنت عارف راسي غادي ننجح، وبقيت كنتسنى ال Ergebnis اللي تعطلات لواحد 3 شهور تقريبا، 3 شهور عاد جاوبوني. دابا ما بقاوش كيتعطلوا بزاف ولا دابا كيخرجوا résultat؟ كيتعطلوا بزاف. صدموني بانني جبت zéro في Schreiben اللي هو الانشاء. وحطوا لي 35 على 30 في Sprachbaustein. اذا بحال قلتي كان شي مشكل في ال système. بطبيعة الحال كان شي مشكل في ال système، alors درت واحد ال réclamation، وديك ال réclamation ما جاوبونيش عليها نهائيا. اش قلت ما غاديش نبقى نريح كنتسنى حتى يجاوبوني، غنمشي ن préparer عاوتاني ونمشي ندوز في شي مدرسه واحدة اخرى، واختاريت انني نمشي ندوز في ESD. ESD. donc 2014 خديتي ال B1 ديال الجوت، وفي 2022 دوزتي في ال TELC ولكن خرج لك zéro. اه، خرج لي zéro. يعني مشكل في ال certificat، ومن بعد مشيتي دوزتي في ال EST. من بعد ملي مشيت دوز préparer يت واحد الشهر مزيان ال ESD، مشيت دوز في ESD في طنجه. ديك الساعة دخلت جوج ديال les modules، وبقاو لي جوج ديال les modules اللي هما ال Hören verstehen وال Lesen verstehen. ديك الساعة عاودت دفعت للسيمانه اللي من بعدها. وهذا avantage ديال ال ESD عاوتاني، انك ممكن الا زقلتي شي module ممكن تعاود دوزو خلال سيمانه، من بعد 2 سيمانات تقدر تعاود دوزو. بطبيعة الحال. ملي مشيت دوزت الامتحان الثاني ديال les deux modules اللي كانوا ناقصيني، مشيت دوزت في سلا وجاب الله التيسير، الحمد لله. ديك الساعة ملي جاب الله التيسير عندي ال certificat ديال ESD B1 complet، هو اللي بديت كن bewerber به للشركات. من بعد تقريبا واحد 3 شهور ديال ال Bewerbung جاب الله التيسير. الحمد لله. الحمد لله. جات دوزت واحد ال Vorstellungsgespräch مع واحد الشركة في المانيا. المهم هادشي راه déjà عارفينو الدراري قبل. ايوا donc وهكا خديتي ال certificat الثانية ديال ال B1 ديال ال ESD. donc الاولى في 2014، الثانية خديتيها في 2022. ايوا، وال TELC؟ كان بلاتي، الثالثة اللي ESD خديتها في 2023، في شهر 4 2023. وتجمعت ال dossier ودفعت للقنصليه الفيزا الى اخره، وبقيت كنتسنى وجاني واحد التليفون. هذا التليفون كنعرف هاد السيدة راه خدامه في TELC. الو، السلام عليكم. السلام عليكم، راه خويا اسمح لينا، راه وقع واحد الغلط، هذيك ال réclamation اللي كنتي درتيها في شهر 10 2022 يلا جاوبناك عليها في شهر 5 2023. قالت لي que راه الغلط منا حنايا، وعاودوا لك التصحيح وراك ناجح وجبتي نقطة مزيان. تقريبا راه جبت 30 على 45 في Schreiben. الله يبارك. ماشي هي zéro. ماشي zéro. donc هنايا خديت ال certificat الثالثة ديال TELC، دابا ولاو عندي ثلاثة ديال les certificats. تبارك الله. ما يمكنش تبدلهم وتاخذ بلاصتهم B2، ما يمكنش. ما يمكنش، ولكن هاني ماشي مشكل، حنا ن préparer يو عاوتاني ونقراو، حيتاش القراية راه ما كتحبش، خاصك تكمل تاخذ ال certificat ديال B2 ولا حبذا تكمل حتى ال C1 باش ما تلقاش صعوبات في اللغة ملي تمشي لالمانيا. تبارك الله. هذا ما كان. اسيدي تبارك الله عليك، الله ييسر الامور. اللهم. فطريق ال ticket عندك؟ ماشي كاين، ماشي امان الله. نهار كبير هذا. الله. الله يكمل عليك بخير. اليوم عندك ال vol غتمشي لطنجة، دابا تركب من تماك توصل ان شاء الله لكولن بون، نشوفوا لك مع الشباب الا كنت شي واحد يتلقى لكم تماك. شكرا جزيلا. تبارك الله عليك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tschüss. السلام عليكم ورحمة الله، سي سعيد، إن شاء الله راك بخير وعلى خير، الأمانة راه وصلات. اليوم وصلنا لكولن بخير وعلى خير. معكم طارق، سن 31 عام. ان شاء الله غادي ندير Ausbildung als Berufskraftfahrer hier in Deutschland. مرحبا بكم. خي سعيد، la famille GTC، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذه تقريبا شهر ونص باش جيت لالمانيا عن طريق ال Ausbildung zum Berufskraftfahrer. الامور الحمد لله ميسرة. اليوم معايا السي مصطفى غادي يشرح لكم شوية على ال métier ديال Berufskraftfahrer، يعاود لكم على التعامل ديال الشركة مع ال Azubi ديالها، ويعاود لكم ايضا على الشغل، ال programme كيفاش داير. السلام عليكم خي سعيد، groupe GTC، la famille GTC. بالنسبة لل domaine Berufskraftfahrer هنا في المانيا كيتقسم على جوج الحوايج، عندك ال praktisch وال theoretisch. بالنسبة لل praktisch عندك كتمشي مثلا كتكون في ال Firma، كيتقسم داكشي، يا غتكون كمساعد سائق. كتخرج معاه، كتعلم كيفاش كتبلاني الطريق ديالك، كيفاش كدير Ladungssicherung ديالك ديال السلعة والبضاعه ديالك، كيفاش كتعامل مع ال panne عاوتاني في الطريق. بالنسبة عاوتاني كي كتبقى في ال Werkstatt، الا بقيتي في ال Werkstatt كتعلم داكشي كامل ميكانيك، كيفاش كتبدل الزيت، كيفاش تركب الرويد ديالك عاوتاني في ال panne، شي حاجة diagnostic عاوتاني كيفاش كتخدمها، كتعلم كلشي. بالنسبة لل Arbeitgeber ولا ال Personalabteilung كيتعاملوا مزيان صراحه، ما كنتش كنتوقع التعامل ديالهم معنا كحنا ك Ausländer. كيعاونوك بزاف في كل شيء، في اي مشكل كيقول لك جيبوا لينا، عاود لينا اي حاجه، في السكن، في اي Anmeldung، في اي حاجة كان عندك باش تحل compte bancaire، اي حاجة كيتعاملوا مزيان، كيتقربوا منك، ما كيخليوكش تحس بهذاك الاحساس انك راه اجنبي، عندك شوية واحد العائق ديال اللغة مثلا كذا. هذه ما كاينش. كاين عاوتاني ال Schule. ال Schule كتمشي عندك يومين في السيمانه، هذيك اليومين في السيمانة كتقرا Schule. بالنسبة لل Schule كتقرا ميكانيك، شوية ال électrique، كدير sport، كتقرا عاوتاني politique، كتقرا ال maths عاوتاني، كتقرا ال physique. الحمد لله حتى في ال Schule كيقراو معنا الدراري des Allemands. الدراري ما حتى هما كيخليوك ما تحش حتى شي حاجه. صراحة المانيا احسن حاجة يقدر سي مصطفى، بغيت نسولك على قبل ال Schule، واش لقيتي صعوبات في اللغه؟ كاين واحد شوية الصعوبات في les mots techniques. بالنسبة les mots techniques، من الاحسن الدراري اللي غيجيو لالمانيا من الاحسن يقراو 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 مزيان اللغه، حيت اللغة هي اللي كدير الفرق، اللغة هي اللي كتخليك تبان متميز. دابا حنا المغاربة صراحة ميزنا الله بواحد الذكاء، فهمت؟ هذاك الشيء القراية زوينة وسهله، فهمتي؟ بالنسبة لي انا كتجيني سهلة ملي كنترجم داك الشيء، mais هادشي ما خصوش يكون، هذا غلط كدرتو انا. خصك تقرا الالمانية مزيان، والدراري اللي باقيين في المغرب ما تضيعوش الوقت، ما تضيعوش الوقت في حتى شي حاجه. صراحة اللغة هي اللي كدير الفرق كيف ما قلت لك اخي طارق. المهم هادشي ما كان. بالنسبة للدراري، المانيا راه واحد الهدف اللي توصلوا ليه، ما ديروهاش حلم. المانيا هدف من الاهداف اللي خاصكم تخدموا عليها، والله يسهل على الجميع والله ييسر لكم اخوتي. وراه انا كنت في حالكم، انا راه كنت كنحلم باغي نحراق، باغي ندير شحال من حاجه، mais الحمد لله يسر الله، جينا بوريقاتنا، كتخرج براسك مرفوع هنايا، فلوسك في جيبك، اللي بغيتيها كديرها، الحمد لله. الله يسهل عليكم كاملين الدراري وكل شيء، الله يسهل عليكم. تبارك الله عليك خي سعيد، famille GTC.